يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت وما طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أجمل النسوان، حورا يحار الطرف في الحسن الذي قد ألبست فالطرف كالحيران. ويقول لما أن يشاهد حسنها سبحان معطي الحسن والإحسان، والطرف يشرب من كؤوس جمالها فتراه مثل الشارب النشوان. كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد ثمان، والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت ذوائب الأغصان. فتراه يعجب وهو موضع ذاك من ليل وشمس كيف يجتمعان، ويقول سبحان الذي ذا صنعه سبحان متقن صنعة الإنسان. لا الليل يدرك شمسها فتغيب عند مجيئه حتى الصباح الثاني، والشمس لا تأتي بطرد الليل بل يتصاحبان كلاهما أخوان. وكلاهما مرآة صاحبه إذا ما شاء يبصر وجهه يريان، فيرى محاسن وجهه في وجهها وترى محاسنها به بعيان. حمر الخدود ثغورهن لآلئ سود العيون فواتر الأجفان، والبرق يبدو حين يبسم ثغرها فيضيء سقف القصر بالجدران. ولقد روينا أن برقا ساطعا يبدو فيسأل عنه من بجنان، فيقال هذا ضوء ثغر ضاحك في الجنة العليا كما تريان. لله لاثم ذلك الثغر الذي في لثمه إدراك كل أمان، ريانة الأعطاف من ماء الشباب فغصنها بالماء ذو جريان. لما جرى ماء النعيم بغصنها حمل الثمار كثيرة الألوان، فالورد والتفاح والرمان في غصن تعالى غارس البستان. لا الظهر يلحقها وليس ثديها بلواحق للبطن أو بدوان، لكنهن كواعب ونواهد فثديهن كألطف الرمان. والمعصمان فإن تشأ شبههما بسبيكتين عليهما كفان، كالزبد لينا في نعومة ملمس أصداف در دورت بوزان. أقدامها من فضة قد ركبت من فوقها ساقان ملتفان، والساق مثل العاج ملموم يرى مخ العظام وراءه بعيان. والريح مسك والجسوم نواعم واللون كالياقوت والمرجان، وكلامها يسبي العقول بنغمة زادت على الأوتار والعيدان.
يعطى المجامع قوة المئة التي اجتمعت لأقوى واحد الإنسان، لا أن قوته تضاعف هكذا، إذ قد يكون لأضعف الأركان. وأعفهم في هذه الدنيا هو الأقوى هناك لزهده في الفاني. فاجمع قواك لما هناك وغمض العينين واصبر ساعة لزمان. ما هاهنا والله ما يسوى قلامة ظفر واحدة ترى بجناني، ما هاهنا إلا النقار وسيء الأخلاق مع عيب ومع نقصان. هم وغم دائم لا ينتهي حتى الطلاق أو الفراق الثاني. لا تؤثر الأدنى على الأعلى، فإن تفعل رجعت بذلة وهوان. وإذا بدت في حلة من لبسها وتمايلت كتمايل النشوان، تهتز كالغصن الرطيب وحمله ورد وتفاح على رمان، وتبخترت في مشيها ويحق ذاك لمثلها في جنة الحيوان. ووصائف من خلفها وأمامها وعلى شمائلها وعن أيمان، كالبدر ليلة تمه قد حف في غسق الدجى بكواكب الميزان. فلسانه وفؤاده والطرف في دهش وإعجاب وفي سبحان، فالقلب قبل زفافها في عرسه والعرس إثر العرس متصلان. حتى إذا ما واجهته تقابلا، أرأيت إذ يتقابل القمران؟ فسل المتيم هل يحل الصبر عن ضم وتقبيل وعن فلتان؟ وسل المتيم أين خلف صدره، في أي واد أم بأي مكان؟ وسل المتيم كيف حالته وقد ملئت له الأذنان والعينان؟ من منطق رقت حواشيه ووجه كم به للشمس من جريان؟ وسل المتيم كيف عيشته إذن وهما على فرشيهما خلوان؟ يتساقطان لآلئا منثورة من بين منظوم كنظم جمان. وسل المتيم كيف مجالسه مع المحبوب في روح وفي ريحان؟ وتدور كاسات الرحيق عليهما بأكف أقمار من الولدان. يتنازعان الكأس هذا مرة والخود أخرى، ثم يتكئان فيضمها وتضمه. أرأيت معشوقين بعد البعد يلتقيان؟ غاب الرقيب وغاب كل منكد، وهما بثوب الوصل مشتملان. أتراهما ضجرين من ذا العيش؟ لا، وحياة ربك ما هما ضجران.
ويزيد كل منهما حبا لصاحبه جديدا سائر الأزمان، فوصاله يكسوه حبا بعده متسلسلا لا ينتهي بزمان. فالوصل محفوف بحب سابق وبلاحق وكلاهما صنوان. فرق لطيف بين ذاك وبين ذا يدريه ذو شغل بهذا الشان. ومزيدهم في كل وقت حاصل سبحان ذي الملكوت والسلطان. يا غافلا عما خلقت له انتبه، جد الرحيل فلست باليقظان. سار الرفاق وخلفوك مع الأولى، قنعوا بذا الحظ الخسيس الفاني. ورأيت أكثر من ترى متخلفا، فتبعتهم ورضيت بالحرمان. لكن أتيت بخطتي عجز وجهل بعد ذا، وصحبت كل أماني. منتك نفسك باللحاق مع القعود عن المسير وراحة الأبدان. ولسوف تعلم حين ينكشف الغطاء ماذا صنعت وكنت ذا إمكان.